بسم الله الرحمن الرحيم. دي حلقة على السريع هنتكلم فيها عن الجندي الأمن المركزي محمد صلاح اللي لا تزال الأخبار غامضة عنه حتى اللحظة دي. محمد صلاح جندي تابع لقوات الأمن المركزي المصري. يقال الرواية اللي قيلت عنه أنه هو اخترق الحدود الساعة 4:30 فجرا وقام بقتل 2 من جنود الاحتلال الإسرائيليين، ودارت الاشتباكات ما بينهم لحد ما قتل واحد كمان، أصبح 3 قتلى و2 مصابين لحد ما تمكنت قوات الاحتلال من قتله محمد صلاح. ولا تزال الأخبار غامضة نوعا ما عنه، ولكن السؤال هنا يا جماعة، ليه في غموض في الموضوع؟ يعني ليه تسيبونا ناخد معلوماتنا من بره؟ ليه المعلومات الموجودة معانا ممكن تكون مشوشة، ممكن تكون معلومات مغلوطة، ممكن تكون حقيقية؟ ليه المصادر بتاعتنا هي بره؟ القنوات المصرية بتاعتنا تماما كتمت على الخبر وصمت رهيب، وكل اللي بتذيع استقبلت السيدة انتصار السيسي زوجة بايدن النهاردة في القصر الرئاسي، أو قناة تانية زي صدى البلد. مفيش أي أخبار عن الجندي البطل محمد صلاح. ده لو ذكرنا بالنسبة للقنوات المصرية بتاعتنا. أما لو دخلنا على مواقع السوشيال ميديا ومواقع التواصل الاجتماعي، لا، حفاوة غريبة واحتفالات، بل إن بعض القنوات الفضائية بتنشر الخبر وبتذيعه مبسوطة بيه، بل إن معظم الشباب المصري فخورين بأن عندنا بطل اسمه محمد صلاح. وطبعا ده يدعونا إلى الناس انشقت شقين. الشق الأول شايفينه بطل وبدأوا يرتدوا فانيلات وينزلوا صور ومكان صورهم على الفيسبوك ومواقع التواصل الاجتماعي، والشق الثاني شايفينه معتوه، أو المفروض كان يحاكم، أو اللي هو عمله ده ما نصش عليه لا دين ولا قانون ولا دستور ولا معاهدة سلام بيننا وبين إسرائيل، فواجب إن هو يتعاقب أو يروح مستشفى المجانين. في نفس الوقت اللي القنوات المصرية أخرى بثت الخبر وبحفاوة وبفخر، وكان حال المواطن طبعا إن هو ساب القنوات الصامتة تماما وراح يتفرج على القنوات اللي بتبث الخبر. خلينا نعرف مين هو محمد صلاح. هو اسمه محمد صلاح إبراهيم، شاب حصل على 3 إعدادي فقط، يعمل الآن في الجيش المصري كأمن من الأمن المركزي، يعمل في الأمن المركزي في الجيش المصري. ساب مكان خدمته واخترق الحدود المصرية وقتل 3 جنود إسرائيليين وأصاب 2 منهم ضابط. محمد صلاح إبراهيم جيشه في سيناء في النقطة 47 على الحدود ما بين الحدود الإسرائيلية المصرية. بدأت الحكاية إن الساعة 3:10 فجرا، قبل الفجر بشوية، يوم 3 يونيو، أعلنت القوات الاحتلال في بيان عاجل عن إصابة عدد من الجنود، لا قالوا هم مين ولا قالوا فين بالظبط. بعدها نبأ عاجل من القوات الإسرائيلية بأن الساعة 10 صباحا يوجد تبادل إطلاق نار على الحدود الإسرائيلية المصرية، ما دفعها لدفع بمروحيات قتالية لتمشيط المنطقة. كده نفهم من كده ان الموضوع كبير، يعني ان في ده كله ولا السلطات المصرية ذكرت اي شيء. اما في تمام الساعة 11:03 قبل الظهر على طول، اعلنت القوات الاسرائيلية عن دفعها بدعم عربات قتالية ومروحيات قتالية لتمشيط المنطقة. وفهمنا يعني من الموضوع أنه يوجد كارثة حقيقية. برضو ده كله ولا يزال في صمت مخيم على القنوات الفضائية المصرية والإعلام المصري والجهات الحكومية المسؤولة، وما نعرفش لسه أي حاجة لحد الآن. أما في تمام حوالي الساعة 1 ظهرا تعلن الجهات الإسرائيلية عن مقتل جندي مصري على الحدود الإسرائيلية المصرية. من أول هنا ده كان بداية معرفتنا بالأنهار وفي مصريين أصلا. يعني الحكاية اللي كل الفيلم اللي حصل ده كان فيه مصريين. احنا سامعين من الصبح في اشتباكات، في جرحى، في قتلى، في حاجات، بيان عاجل، ما نعرفش ان في مصريين لحد ما زائد في بيان عاجل للإذاعة الإسرائيلية بأنه يوجد مقتل جندي مصري على الحدود. يصرح الجيش الإسرائيلي
على أنه عثر على 2 من القتلى إسرائيليين، ومنذ ساعات وبعد التحليل تبين أنه أطلق عليهم النار الساعة 4:30 فجرا في ساعة الاشتباكات. كان هذا بتنسيق مع الجيش المصري. وأخيرا وبعد ساعات من الصمت وقلق من الشعب المصري، يعلن المتحدث العسكري المصري بأنه يوجد اختراق للحدود نتيجة مهربين للمخدرات أو للمواد المخدرة، أدى إلى اشتباكات بينهم وبين الجنود، ونتج عن هذا مقتل جندي مصري و3 من جنود الاحتلال الإسرائيلي. ولا يزال الغموض سائد حتى الآن، ما نعرفش القصة فيها إيه. احنا هنتابع الأخبار أول بأول، وأكيد هنعرف الحقيقة فيه، لأن الحقيقة ليست اللي ذكرت في البيان المصري. احنا قلنا في الناس انقسمت إلى شقين، شق مؤمن بالحكاية دي وقال ده متخطط لها، وفي شق تاني بيقول إن لا ده كله حصل صدفة. فالحقيقة أكيد هتظهر في الساعات القليلة القادمة وهنعرضها على حضراتكم. قبل ما نختم الحلقة ندعو للشهيد محمد صلاح أن يتغمده الله في فسيح جناته، وأن يجعله مع الشهداء والنبيين والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.